السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. خلاص كده العجل النهارده بعد ما كل البرسيم، انا عايزه اوريكم ان انا بديله يعني علفه تاني بعد البرسيم. يعني الصبح اول ما بنصحى اول حاجه بنديها له نديله علفه لحد البرسيم ما يجي، ونروح مدياله البرسيم. بعدين ما بنسيبهوش وننزل استنى ناكل حبه البرسيم، وبعدين بنروح نحط له علف تاني. كذا حد قال لي غلط انك تسيب الاكل قدامه طول الوقت، بس انا حاسه يعني ان هو بعد ما بياكل العلفه خلاص، يعني لما بتحط له شويه العلف كده وياكل خلاص مش هياكل تاني غير لما تحط له علف. انا مقتنعه بكده. فبسيبه يعني لو جاع يعني اتاخرت عليه ولا حاجه ياكل يعني من اللي قدامه، مش قادره اسيبه من غير اكل بصراحه. فهو خلاص كل البرسيم، احنا نحط له علف وتبن ياكل ونشربه. بعدها بساعه كده بنطلع نحط له الميه تاني، وخلاص بنسيبه على العلفه دي كده لحد قبل العصر. هو شبعان على فكره، يعني العلفه بتاعته الصبح والبرسيم، يعني هو شبعان. عايزه اقول لكم بصوا بطنه مليانه شبعان. وشربته كمان يعني بعد العلفه اللي الصبح اديته ميه وبعدين رميت له البرسيم. بصوا لو جعان ما كانش شال بقه من المخول، لكن هو شبعان. بياكل دلع يعني. بديله علفة تانية علشان ما يجوعش، يعني ما نسيبوش بعد البرسيم وانزل ويجوع بعد ما انزل. بصراحة مش قادرة اصور لكم فيديو واسجل عليه. انا بحب الطبيعة، بحب كل حاجة بتبقى على طبيعتها يعني. بصور لكم الفيديو كده وانا بتكلم، مش حابة الفيديو اصوره وبعدين اسجل عليه. مش عارفة بصراحة، بحس انه مفبرك. بحب كده الفيديو يبقى على طبيعته. حبة الفراخ دول بدأوا ينطوا على المخول، يطلعوا على المخول كده ويربشوا التبن، والله مضايقني بس بحبسهم جوه. عايزه اجيب فراخ بيضه يا جماعه، ايه رايكم؟ تبقى حلوه دلوقتي ولا غاليه؟ مش عارفه، عايزه اجيب حبه كده. مش عشان رمضان ولا حاجه، مش هيلحقوا رمضان خلاص. كل سنه وانتم طيبين، رمضان خلاص فاضل 12 13 يوم، يعني مش هيلحقوا. مش عارفه سعر الكتكوت غالي ولا رخيص. خلاص كده حطينا له اكل وهو شبعان على فكره مش جعان. هنسيبه وننزل، مش هطلع له تاني غير قبل العصر بعد الظهر كده بساعه ولا حاجه. لو ما تنسوش لايك ومتابعه ما تنسوش لايك ومتابعه واشتراك في القناه. يلا سلام عليكم.